ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض بلح الشام باسهل وانجح طريقه. هنعمله بمكونات سهله جدا، كمان هنعمله من غير بيض، مقرمش وهش جدا وخفيف معانا كده، كمان مفتح من جوه وطعمه حلو قوي. لو فضل معانا يوم واتنين هيفضل مقرمش. هنضيف له مكونات هتديله لون حلو قوي، وكمان هتخليه مقرمش جدا. سهل جدا في تحضيره، مكوناته بسيطة. يلا بينا نشوف الطريقة مع بعض. وياريت اللي بيشوف القناة لأول مرة ولسه مشتركش معانا يشترك عشان القناة تكبر بيكم. وياريت نعمل لايك وشير للفيديو. في البداية هنبدأ كده نحضر الشربات اللي هنسقيه ببلح الشام. جبت كده 4 كوبايات سكر وضفت لهم عليهم كده كوبايتين من المية، وهقلب السكر مع المية كده لغاية ما السكر يدوب، وهرفعهم على النار. وأول ما يغلي كده هضيف عصير نص ليمونة، وهسيبهم بقى يغلوا على النار حوالي 10 دقايق كده لغاية ما الشربات يتقل معانا. هنا بعد ما نزلته من على النار كده ضفت باكت من الفانيليا ومعلقة من العسل كده الأبيض، أو ممكن عسل كلوكوز. لو عندنا عسل كلوكوز، عسل النحل أو عسل الكلوكوز بيطلع مع حلوة كده مع بلح الشام. هنسيبه بقى يبرد، بلح الشام بيكون تقيل وبارد. هنا بقى نبدأ نحضر لبلح الشام. جبت 4 كوبايات من المية وضفت عليهم 4 معالق من الزيت، ومعلقتين كبار كده من السكر، ومعلقتين كبار من دقيق السميد او دقيق اللي هو البسبوسة. وضفت كمان معلقتين كبار من لبن البودرة، بيعطي طعم حلو قوي كده، ورشة من الفانيليا. السكر بيعطي لون حلو قوي لبلح الشام، بيخلي لونه حلو قوي. كمان دي السميد اللي ضفناه بيعطي قرمشة جميلة جدا مع بلح الشام، ضاري جدا بيعطي قرمشة حلوة قوي. ضفت كمان كده رشة من الملح. وهنا بقى المكون اللي هيديله لون حلو قوي وقرمشة جميلة جدا، معلقتين من الكاستر. جبت معلقتين من الكاستر ودوبتهم كده في ربع كوباية من المية وضفتهم للخليط بالشكل ده كده. هنا بقى جبت 4 كوبايات الا ربع من الدقيق، وضفت عليهم كمان ربع كوباية من النشا. خدت من ال4 كوبايات دي ربع كوباية دقيق وضفتها، ومكانها ضفت ربع كوباية من النشا. النشا بتعطي بلح الشام قرمشة جميلة جدا، مع الكاستر اللي ضفناه كمان اللي بتخلي بلح الشام هش جدا كده، وكمان بتخليه ما يشربش زيت واحنا بنقليه. هنا بقى بعد ما غلوا كده ضفت الدقيق وقلبت الدقيق كده لغاية ما استوى معانا بالشكل ده كده على نار هادية جدا. قلبت الدقيق لغاية ما استوى معانا وبقى بالشكل ده. حطيته في بلة كده وسبته لغاية ما يبرد، وهبدأ بقى ان انا اخده بايدي كده اعجنه مع بعض لغاية ما المكونات كلها تختلط معانا بالشكل ده كده. بقى معانا بالشكل ده كده. هنبدأ نجيب بقى كيس حلواني ونركب القمع بتاع بلح الشام ونبدأ ان احنا نشكله. جبت الكيس الحلواني كده ودهنته بالزيت من جوه، وحطيت فيه العجينة عشان الزيت يسهل كده ان العجينة تنزل معانا بسرعة. كمان جبت صينية كده ودهنتها بالزيت، وهبدأ بقى ان انا احط كده البلح الشام اللي هشكله على الصينية اللي دهناها بالزيت دي. هشكل كل الكمية كده النهاردة، وبعدين هنزل بيها في الزيت. طريقة سهلة كده، ويعني ما بتاخدش معانا وقت، وفي نفس الوقت كده بنعمل براحتنا، وبعدين بننزل ببلح الشام في الزيت، عكس الطريقة اللي عملناها قبل كده وكنا بننزل ببلح الشام في الزيت على طول. هشكل بقى كل الكمية بالشكل ده كده، وهنبدأ ان احنا نقليه في الزيت. جبت هنا طاسة كده وحطيت فيها زيت كتير بالشكل ده كده، وسخنت الزيت، وعلى نار متوسطة كده بدأت احط بلح الشام اللي عملناه. نحاول بقى ان احنا نبعدهم عن بعض كده عشان ما يشبكوش في بعض، وفي نفس الوقت ما نملاش الطاسة. ما نحركهمش اول ما ننزلهم في الزيت كده عشان ما يفكش معانا في الزيت. وبعد كده اول ما يمسك نفسه كده هنبدأ ان احنا نقلبه، واول ما ياخد معانا لون ذهبي وجميل كده هنبدأ ان احنا نطلعه من الزيت وننزل بيه في الشربات. لونه جميل جدا، الكاستر اللي ضفناه عطوله لون حلو قوي، وكمان قرمشه جميله جدا. كمان دي السميد عطوله بقرمشه، والنشا، يعني ال3 مكونات دول عاطين له قرمشه جميله جدا. ضروري جدا بقى نضيف دقيق السميد في الاول ونقلبه كده عشان يستوي قبل ما ننزل بالدقيق والنشا عليه. شايفين ما بياخدش وقت خالص في الزيت، ومقرمش وجميل جدا. هنحطه كده اول ما نطلعه من الزيت في الشربات،
وهنسيبه كده شوية في الشربات، مش هنطلعه على طول لغاية ما يشرب الشربات. ما هوش هيطرى خالص طول ما هو في الشربات. احنا ضايفين له مكونات ما هيش تخليه يطرى. كمان بقى الشربات تقيل وبارد. ده كل المكونات دي بتساعد ان بلح الشام يفضل معانا مقرمش لاخر واحدة. جه معانا بالشكل ده ذهبي وجميل جدا، طعمه حلو قوي ومفتح جدا من جوه وهش ومقرمش جدا. شايفين من جوه جميل ازاي؟ شرب الشربات ومقرمش جدا وطعمه حلو قوي وسهل جدا. مقرمش جدا، طعمه حلو قوي وبفضل مقرمش. لو قاعد ما عندك يومين وثلاثة بفضل مقرمش زي ما هو. عملنا بلح الشام النهارده بدون بيض ومكونات بسيطة متوفرة عندنا.